اوه دحروش وينك؟ لطفي يا لطفي. كنت جايش الغيبة كلها؟ ايه لبقت لي البدلة؟ بتجنن عليك. ان شاء الله عقبالك. طول عمرك. الحمد لله على السلامة يا دحروش. الله يسلمك يا عنتر. كملت حياتك يا بجاش. الله يحفظك يا معايقين. ضيع فاطمة ليك يا دحروش. سعدة يا سعدة. انت فت بالجيش يا دحروش. من وقت غيابي عنكم يا فروج. يا مختار رجع دحروش. دحروش رجع. يا عبلة رجع دحروش. حرام عليك يا دحروج ركدني وراك شغلت بال الضيع. الله لا يشغل لك بال عمي. يا مختار يا مختار يا ختم انت. صرت بالجيش وكان دحروج طلبوني على خدمة العالم. اجوا اخذوني من هون. ما صارش في مجال خبركم. على خدمة العالم؟ فهمت. بس شغلت بالنا على هيك. مختار تحب عرفك على مهند صاحبي اللي قلت لك عنه بالجيش مختارنا وابو مهند نائبنا بمجلس النواب. عرفت كيف؟ ومختارنا ومحمود وانطون ومصطفى وحسين وسعدة يا سعدة وابو عبلة وعبليتي اللي حكيتك عنها. الحقيقة شرف كبير إلي إني أتعرف بضيعة طيبة ومحبة وبريئة. خي والله في نايب بيعرف يحكي. فرح كبير إلي إنه الضيعة كلها بتحب دحروج وبتقدره. هو اللي صار صديق ابني الحميم بعد ما التقوا بالجيش. يا مختار مر شرف إلنا كبير إنه نشرب قهوة عندك. أنا ودحروج وأبو عبلة وعبلة. كل البيوت بيوتك يا بيك. شرف طال عمرك.